اسمي طارق عبوشي، موسيقي من رام الله، والقطعة اللي اشتغلت عليها لعش اسمها غماز. غماز يا حبيبي، غماز يا عين، ماخذ شمال ماخذ يمين، قول لي رايح لوين. غماز أغنية طلعت من بشكل عفوي في البداية، يعني هي من العصبية اللي بتصير عندي في السواقة بشكل عام. بوصل على الشغل بغلي، فصرت أغني، أجرب يعني أطريها شوي بهالطريقة. موسيقيا هي جاي من فكرة إنه بدي أعمل funk زي فرقة يعني كبيرة، فيها نفخ، فيها brass، فيها آلات يعني اللي بتعطي طاقة هيك قوية بالصوت، وشرقي.